بركان واسرع هدف فيك يا التاريخ في الثانية 14. والاعلام الرياضي ديال جوارينا ما بغاتش تبلع عليه، ما بغاتش تبلع. الى حد الان باقي كيسول كيفاش داروا ليها، كيف يعقل، impossible impossible. خايفين للماتش يتعاود عندهم في قسنطينه، تماركا عليهم شي هدف مبكر. نشارك معكم بعد السر ديال الهدف المبكر. السر هو المنشطات النعناعيه الشبيه الزعتريه مع اتاي الدحميس. بيجيتي ولا ما بيجيتيش؟ محال واش بيجيتي. اجي باقي ما ساليتش، فرحانين حيدتو لنا الخريطة زعما، فرحوا وزغرتو حيت زعما تحيدات الخريطة المغربية من التيشيرت ديال نهضة بركان. زعما ما بقاتش عندكم الصحراء المغربية في التيشيرت، نسيتو واحد اتاي الدحميس اللي هي اصلا كلمة حسانيه صحراويه، يعني الصحراء المغربية تبعكم تبعاكم. التحميس تتشرب بين العصر والمغرب، بين العصر والمغرب، وتنغم ليا بالدكيكه مع الدحميس. دمعتكم ديما بلا حبيس. بيس.